أحد الأجهزة الإلكترونية اجتاحت البطاريات وسائل النقل. أما بالنسبة للطيران التجاري فالوضع صعب شويتين، على الأقل حاليا. طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت عن سبب عدم وجود طائرات تجارية تعمل بالبطاريات حاليا؟ بداية خلونا نتعرف على مبدأ كثافة القوة، وهي مقدار القوة اللي ممكن نستفيد منها في 1 كيلوغرام من الوقود. وهذه الكثافة طبعا تختلف باختلاف مصدر الطاقة. فوقود الكيروسين المستخدم بالطائرات تعادل كثافة قوته حوالي 43 ميجا جول في الكيلوغرام الواحد. ولو قارنا الكيروسين مع أفضل أنواع بطاريات الليثيوم أيون اللي ممكن تصل كثافة القوة فيها إلى 1 ميجا جول في الكيلوغرام الواحد، هذا يعني أننا سنحتاج إلى 42 كيلوغرام آخر من قوة البطاريات حتى نعادل الكيروسين. ولنفترض أن خطوط إلكترو الجوية كانت فعلا موجودة وأطلقت طائرة كهربائية، وكما نعلم أن الطائرة لن تكون معلقة بالسماء إلا عندما تتساوى قوة الرفع مع وزنها. فعندما يزداد الوزن إذا استخدمنا البطاريات سنحتاج لزيادة قوة الرفع المتولدة من الأجنحة التي نستمدها من زيادة قوة الطائرة. زيادة قوة الطائرة سيتطلب بطاريات أكثر، وبطاريات أكثر يعني وزن أكبر. كان ممكن يظهر المصباح وننهي هنا، لكن بما أني سأتوقف بعد هذه الحلقة خلونا نفصل شويتين. زيادة وزن الطائرة مسألة حساسة جدا، فالطاقة التي تحتاجها الطائرات لتبقى معلقة بالسماء مرتبطة مع كتلتها بشكل أساسي. فطائرة بوينغ 747 التي تزن 440 طن وسرعة إقلاعها 290 كيلومتر بالساعة ستحتاج لقوة قدرها حوالي 90 ميجا واط لكي تقلع. ولو استبدلنا محرك GEnx المستخدم بالطائرة بمحرك كهربائي وحطينا بدال الكيروسين بطاريات AA الاعتيادية، فسنحتاج إلى حوالي 15 مليون بطارية لنصل لنفس القوة المطلوبة. والأدهى والأمر أن حزمة هذه البطاريات بحد ذاتها ستزن حوالي 225 طن. ستبدو الطائرة وكأنها تحمل شقيقتها الصغرى 787، فيعني رحلة موفقة. لكن يبقى السؤال قائما، لماذا هذا الهوس حول استبدال الوقود الاعتيادي بالكهرباء؟ لأكثر من 2.5 سنة ومناخ الأرض في حالة تغير، منتقلا من العصور الجليدية إلى عصور أكثر سخونة. لكن في القرن الأخير درجة حرارة كوكبنا ارتفعت بشكل غير اعتيادي، والسبب هو نشاط الإنسان. فمنذ اندلاع الثورة الصناعية في القرن ال19 والإنسان يعتمد على الوقود الأحفوري الناتج من النفط، فيقوم باستخراج الكربونات من باطن الأرض ويلقيها في الأجواء راميا مشكلة الاحتباس الحراري عرض الحائط، مما يجعل الكوكب يغلي. وها نحن ذا نجني ما صنعنا.